كيفاش جوجل يخدم. هذه ال partie 2، وكان ما شفتش الجزء الاول ادخل لل profil بتاعي اتفرج على الفيديو الاول وارجع للفيديو هذا. قلنا اللي جوجل تعطيك قواعد ولازمك تتبعهم، وقلنا زادة اللي تتبع القواعد هذوما مش معناها راك ضامن اللي انت باش تخرج الاول في les résultats de recherche. اي مالا كيفاش الحكاية بالضبط؟ جوجل زادة عندها des critères de choix في شكون يجي الاول وشكون يجي الاخر في les résultats de recherche متاعها، وها les critères هذوما يتبدلوا من فترة الأخرى بالطبيعة، والهدف أكيد إنه نتائج البحث متاع جوجل تتحسن، يعني اللي لوج على حاجة يلقاها ويلقاها كيف ما يحب. أي توا شنو ما ها les critères de choix اللي جوجل حطت؟ إجا ساعة نفهموا الحكاية. جوجل ماهيش باش تخرجك الأول على كل شيء، معناها جوجل باش تخرجك الأول على كلمة ولا جملة معينة، وحتى البلاصة الأولى على الكلمة ولا الجملة هذيك ماكش ضامنها. يعني إذا اليوم جيت الأول على الكلمة هذيك ولا الجملة هذيك، غدوة احتمال تجي الثاني، كما احتمال تجي العاشر، كما احتمال ما عادش تظهر اصلا على الكلمة هذه. اجا ناخذ مثال، يعني جوجل تخرج لك ال site نتاعك الاول كي واحد يكتب مثلا تكنولوجيا في ال box نتاع ال recherche، اما مثلا كي السيد هذاك يكمل يكتب مثلا تكنولوجيا الاعلامية باش يخرج له bien sûr site اخر. هذاك علاش قلت لك راك ما تنجمش تكون الاول على كل شيء في جوجل. نرجعوا توا ل les critères de choix اللي بيهم جوجل تصنف المواقع والصفحات. شد عندك اول حاجة يا سيدي جوده المحتوى متاعك، يعني ما يجيش في ال site متاعك تكتب حاجة غلطه ولا تعطي معلومة غلطه ولا تهز من site اخر وتحط عندك، يعني تسرق محتوى مواقع اخرين وتهبط عندك وتحب جوجل تحطك لو. ثاني حاجة خلي الموقع متاعك يحكي في مجال معين والا في تخصص معين، يعني ما تجيش مرة تحكي على الطب، مرة تحكي على التكنولوجيا، مرة تحكي على ال sport وتحب ال site متاعك يجي لو. ثالث حاجة هي تجربه المستخدم، ونقصد بها لهنا الموقع متاعك لازم يكون سهل في الاستعمال، محتوى منظم، الوان متناسقه، وكل شيء في بلاصته. اكيد فما برشا حاجات اخرين للي يحب يبحث في الموضوع اكثر، لكن هذوما اكثر حاجات مهمين. الحاصل يا سيدي في الاخر جوجل باش تعطي score للموقع متاعك، وعلى حسب ال score هذاك باش تخرجك الاول والا تخرجك الاخر في les résultats de recherche. فما فازات اخرين تاع informatique في ال profil تاعي، اعمل عليهم طلة وما تنساش ال follow كان تحب على فازات اخرين.